السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي عندهم السعلة سيزونيير اللي كتكون في البرد ولا اللي عندهم الحساسية العام كامل، السعلة عندهم العام كامل وتيتخنقوا والناس اللي تيضربوهم البرد مثلا في هاد الوقيته كنصحهم باش يستعملوا هاد العشوب تيجيو من الهند، لا ميديسين انديان، هذا الطب الهندي. فوالا سي دي بلانت تديرهم تشربهم، تسكب عليهم شويه ديال الماء طايب، كتشربهم بحال اتاي 3 المرات في النهار، 4، ما كاين حتى شي مشكل، حتى 6 المرات كاع ديال الطاسات في النهار ديال هاد العشوب هادو. عجيبين الناس اللي عندهم الحساسيه ولا اللي عندهم السعله. هذا سبيسيال ريسبيراسيون، فيه الاوكاليبتوس والبازيليك ولو تان، بيان سور بيو. هذا سي اون ويل اسونسييل بور البرونشيت اي لا تو ولي جون اللي عندهم لازم، اللي عندهم الحساسيه واللي عندهم السعله، اي نوع من السعله. غير هما هاد لي الزيوت المركزه مهم، راه دكتور فيون اهو، ها هي سينيرجي رياليزي بار دكتور فيون، ماشي عشوب هكا جايين من اي بلاصه زعما ولا هذا. تدير شويه في الستيرنوم ديالك، في الصدر ديالك بين الضلوع، بين في اي وقت حسيتي براسك تشنقتي وبان بغيتي تبدا تسعلي وداك الشيء، كتبدا ديرهم في الصدر ديالك، دهنهم تيسولاجيو، ومع المده تيداويو حتى من اللازم. عندنا حالات اللي داواو زعما اللي عندهم 4 سنين 5 سنين وكثر ديال الحساسيه، زعما السعله اللي العام كامل، والحمد لله براو. وتيقول لك سول المجرب. المهم انا غنبقى ديما نعطيكم دي برودوي اللي هما مجربين و افيكاس باش ما تضيعوا لا وقتكم لا فلوسكم. وهادو سي دي برودوي اللي هما مضمونين، فهمتي؟ بحال دابا هاد لي تي هادو راهم مصادقه عليهم من وزاره الصحه العالميه. وهذا ديال ان بروفيسور معروف في فرنسا اللي تيدير هاد الزيوت المركزه. غنبقى نوريكم الطب البديل، اللي هو انه كتبدا تعالج بلي بلانت، عوض تبقى تعالج بلي برودوي اللي غير تيكالميو ولي تيسموا الذات وتيديروا سرطان وتيديروا مشاكل في الكلاوي ومشاكل في الصحه كامله، وكيجمعوا لي توكسين السموم في الكبده. اذا الواحد يتفادى اي حاجه هي ماشي طبيعيه، حتى في التداوي، اللهم التداوي بالاعشاب، ولكن تكون شي حاجه اللي هي دوزي ومزيانه. هانتوما هادو سي دي زويل، نوريكم كيفاش. فوالا ها هما هاد لي زويل هادو راهم تري افيكاس ومضمونين ان شاء الله. اللي عنده الحساسيه ولا اللي عنده هذا كنتمناو ليه الشفاء، ونتمنى بان فتكم هاد النهار بشي حاجه اللي هي اللي بغى لي برودوي يتصل بيا في النمره ديال 06 63 30 90 84.